الكل، وحبيت نشكركم قبل كل شيء على وجودكم اليوم معنا، هذا شرف لينا. وباش نعرف روحي، أنا أميمة موسى، Miss مساكن 2023 وتوا Miss International Tunisie 2025. عمري 24 سنة، نقرا HEC Carthage، master management stratégie conseil و hôtesse de l'air، وفي نفس الوقت كنت présidente du club jeune femme entrepreneur HEC Carthage، donc ناشطة في المجتمع. وال projet نتاعي اللي ماشية به ال Miss International اللي هو développement durable. كما تعرفوا، الاحداث اللي صارت dernièrement في قابس خليت انه لازم نحطوا الضوء، نسلطوا الضوء على l'écologie وعلى ال change et cetera. Donc ال projet اللي ماشية به هو انه نعملوا حمله توعويه. Bien sûr، في الروبورتاج هذايا déjà حطيت اللي صار في قابس وال impact نتاعو على l'environnement، juste توعية، وحاولنا نصلحوا على ما نقدروا بالزرعان نتاع الأشجار، اللي هو ماهوش باش يبدل كل شيء، لكن على الأقل نصلحوا شوية ونوعيو شوية. والأهم من هذا إنه